سلام كمي توعلو كورات تخطاتلتي دي دبليو انترناشنال نسنبت 19 حملة 2010 شومنتن سدالو زيناتات مسيت حزنا لكم قريبنا لنا مكتالكم عديمنا ناف زيناتاتنا هنسكركم بيت مغرب بهراو كلاو منقس تقراي بجت عمد 2010 شعتن لعلسان 5 بليون برغيرو بملو دمسي اتصديقوم ات بيت مغري شادشاي زمن شعاي سرع قبائعو أبزا سالت الوان نتبجت زصدقا خوينو اتبجت بستفلالي منقدي كاب وشت اتاو زركاو كم زخونه دما يحبيرو زلو ولدا مهرت غزاي تخاتاتيلو 50 كارويو نمدبات بجت عمد 2019 مفصم زوعل رقيق بجت اواج بهراو كلاو منقست تግራይ تداليو زقربه خوينو استوسنه غزه توحيبو اب فلطت استمسرته كرايو زغبو مستبحالو حسابات قريبوم كمستزاتيلوم مختل اكابي قوام كوميتي غديات بجتن اوديتن ايته تسفاي سبحاتو غليصوم اب بجت عمد 2019 مدب نمعوات استرخبه فلفل بجت دما يبلو ايته تسفاي بخلل بعلم الزي لمعات وتزكب بر 44 بليون كلتنت بخلته كاب كلل تكنيك ميان سلطانان تكالات وشتاتاو زكب بر 7 مليون 788 شحن 670 كاب هوسبيتالات وشتاتاوي زكب بر 326 مليون 931 شحن 586 اب ايجنس مرحبا حفاش وشتاتاو زكب 113 مليون 662 شحن 740 كاب ابيات هنصتن وشتاتاوي زركب 25 مليون 324 شحن 890 كلتنت بشدشته كاب كولج ممهران امرار حاتمرتي وشتاتاو زكب 14 مليون 569 شحن 369 كاب أكاديمي أمرار عمل الزيناوي وشتاتاو زكب بر 1.5 مليون كاب مأخذ مرمر حرشة وشتاتاو زكب بر 14 مليون 782 شحن ايجنسي مرققات بقعة مويان وشتاتاو زركب بر 3 مليون 723 شحن 880 أبداً نفن وشتاتاوي زأكب 15 مليون حساب موراردي بفلي دما نختما مقالة زملكاتيزي بر 11 مليون 473 شحن 570 بلغاح وشتعدي كما حبرات قبرت سناي بيت مزاقجا زمساسلو 8 بليون كما عدن شيطات كم منقست أبايتي شيطات كم الداريا شيطات المو 10 بليون 3.14 أب قبرت السناي محبراتن والكسباتن حاجز زركب أتاوي 1.5 بليون بيرو نقدن لمعاتن عداقان كابزو كبا أتاو دما 1.5 بليون دل بجت بزملكات ايته تسفاي سبحاتو انتبرو دما بخلل نزو سروح سراحة تقول قارس زوعل بتقلال دمر بر 33 بليون 824 مليون 615 شحن 529 نسرع بجت زوعل 26 بليون 904 مليون 382 شحن 691 نمهايا زوعل 18 بليون 5 مليون 157 شحن 9 نسرح مكايد زوعل 8 بليون 809 مليون 325 شحن 682 كابيتال بجز ملكت 1 بليون 134 مليون 578 980 نمحلوتا نخلل زوعل 1 بليون 735 مليون 331 شحن 886 نخالق زوعل 4 بليون 14 مليون 521 شحن 972 نابيات فردي كلل تقراي زوعل 1 بليون 712 مليون 438 شحن 136 نورداتات زوعل تقلالا دمر كنرأ خلنا 19 بليون 752 مليون
834,431 بقمر زكفافل انتنرئي 18 بليون 614 مليون 548 شحن 398 نستفعل على يزوعل بر 1 بليون 138 مليون 386 شحن 133 ما نختمات زوعل تغلال دمر بجتن انتنرئ خلنا 10 بليون 6 مليون 868 شحن 539 كوينو تدلل الله بكامر زكفافل انتنرئ خلنا ناي كتماتات مالتيو 9 بليون 34 مليون 111 شحن 313 نستفعل على يزوعل 961 مليون 383 شحن 756 نحساب مورد زوعل نختما مقالة زملكاتي زي 11 مليون 473 شحن 570 كوينو تدلل المالتي اتي بجت كابناي وشتي اتاوي زركب كوينو بيت مغري بهراو كلاو منغست تግራይ ድማ بجت عمت 2019 لعلي 65 بليون بر غيرو بملؤ دمصي اصديقو والله قريب زل رقيق بجت عمت 2019 عمت مرت مزقرو ممحيشي تكنيكاوي ቋንቋ አምሓርኛን ትግርኛን ቃላት ተማዓራሪዮም 65 ቢልዮን 296 ሚልዮን 756 ሽሕን 634 በጀት ኮይኑ ክጸድቀልና ውሳነ ሓሳብና ነቕርብ نعنا أصنيتهم أب مقابرنا خعندرو نزبوه حيلتات سنتات كبيرنا هلاونا نموحاس كلهم عقمتات مغتمت نخاري دل خبل عزاز جنبار دوبوب تقادل يوحنس ولد جورجس مديد قليسو عزاز جنبار دوبوب تقادل يوحنس ولد جورجس مديد نزقلسة أب مزازم مدرخ زبط نبهراو برسات زوادو تقراي تراخيبو أب زسمعو زربايو أب زوادو تقراي نغنياتو استفلاليك فالات حرسو ستفولو مدرخ زبط نبهراو برسات ناتخيد مقناي ذكر كوينو لمون أمرار حازوا وردان تابعان كم أون أمرار حابالا سراويتن كالأسم الكتم أكالاتنا واستساتفلو أب كتما لاماتا مزازم مدرخ تساليتو لو أما حداري وردا رايا لاماتا أيت دانييل تأمراتن كنتيبا من محدار كتما لاماتا أيت موغوش فراون إز مدرخ نعمتات هلاونان مثل عرسو سانان نمرقاس زكايدنا يقالسي أب شتو انمصح بقوع مدلاو إن قبر الوسان مدرخ يلوم أبتو أنسترخو عزاز جنبار دو تقادل يوحنس ولد جورجس مديد دما نعناس نيتهم أب مقابرنا ملكاو سرعات كهانس نزبوك حيلتات سنتتنا مكتنا مسينا أبناي موداتا معراف دما بسيحنا لنا قبل قليسو سلاتنا مليوم كيس نوتنا زي ملسو نمخانهم تفتراو بحرياتهم من حلف تقبارو من مسكري زبالة تقادل يوحنس نزيوم كبيرنا هلاونا نخنو حس دما أب جنبار اندجدن سميرنا خنق على سيقبا أخبل تزاريبو أما دا يفصاص ما مدبات مختم التيتوس سدالوا سنداو صحف نميت زقربو حلاف بيت صحفت ودب هزواويان حردت تግራይ زوادو تግራይ أيتجرو مدهن سيوم بقدوم مختنا بعوات نمزام زاقيد عوتات سرعة سريحنا إنا زيادات أناخيرنا خنقصلولو دما يقبا إلهم وانا محداري زوادو تግራይ أيتزناو جرو مدهن دما حلواتنا نموحاس مسل عرسو ساننا نمرقاس تقاليسكا خمعوات وصاي ممارس زيبلنا مخانو تغنزيبنا عقمتات مختت أناخيرنا قالسنا خنعيلي قبا أخبل تزاريبو كم هزبي كتفونات هاندي دومي مسؤون زلو حيلتات سنتت مكيتنا هلاونا نموحاس حدنت ناس تيمناس جمرنا يستوادد هزواو قالست أناخيرنا كنكتسلو لينا زبولو دما تساتفت مدرخيوم مسارحتنا سفا باي كم تصوصو أب كبيد حدا قاودي أزر كب هو التمزال توجنات مدحن زجبر عرسة متحجاز زيادات تناخير قصل كم زجباء تجليسو زست جلس ورلد فيجن إثيوبيا جنفر زواسمينا ومعراب تجراي أب كتما شرنداس لاسا بس أقام خناتات ودي أم نزركو تمزال توجنات سفلالي نوتات بحجز أزور كتل وانيو نسأب كيدان مرام برهانه تعجز تحجز
ወርልድ ቪዥን ኢትዮጵያ ጨንፈር ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ካብ መንግስቲ ኣሜሪካ ብዝረኸቡ ሓገዝ ገንዘብ ዝተዓደጉ ዝተፈላለዩ ናውትታት ኣብ ከተማ ሽረ እንዳስላሴ ኣብ ኣዝዩ ጸጋሚ ኩነታት ወዲቖም ንዝርከቡ ልዕሊ 1500 ተመዛበልቲ ኣከፋፊሉሎም ካብዚኣቶም ነቶም ልዕሊ 400 መራሕቲ ስድራ ኣገደስቲ ዝበሃሉ ናውትታት ገዛ ን300 መራሕቲ ስድራ ድማ ንመጽለሊ ዘገልግሉ ኬንዳታትን ካልኦትን ገዛ ተኻርዮም ንዝነብሩ ዝበዝሑ ጉድኣት ኣካል ንዝርከብዎ 800 ተመዛበልቲ ድማ ንመኽፈሊ 3 ወርሒ ገዛ ክራይ ዝኸውን 9.5 ሚልዮን ብር ብጥረ ገንዘብ ከም ዝተወሃቦምን ብሓፈሻ ልዕሊ 24 ሚልዮን ብር ብገንዘብን ብዓይነትን ሓገዝ ከም ዝተገበረን ተወካሊ ወርልድ ቪዥን ኢትዮጵያ ጨንፈር ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ኣይተ የማነ ገብረ ጻድቃን ኣብቲ እዋን ገሊጾም 1540 መራሕ ስድራ በዙ መንግስቲ ኣሜሪካ ዝረኸብና ይሓገዝ ኣቢልና ንሓረጋ ተቃልዐን ሰፊሕ ዝኾነ ተመዛበልቲ ኣብ ከተማ ሽረ ኣብ ዝተፈላለዩ ማእኸላት ናይ ተመዛበልቲ ዝርከቡ ሓጊዝና ኣለና ብድምር ልዕሊ 24 ሚልዮን ቅርሺ ወፃ ጌርና ኢና ንሕግዝ ዘለና ማለት እዩ ተመዛበልቲ ወገናት ሕዙውን ኣብ ዘሰክፍ ኩነታት ወዲቖም ምህላዎም ከም ዝተገንዘቡ ዝሓበሩ ኣይተ የማነ ኣብ ከቢድ ሓደጋ ወዲቑ ዝርከብ ህይወት ተመዛበልቲ ወገናት ንምድሓን ዝግበር ዓርሰ ምትሕግጋዝ ዝያዳ ተጠናኺሩ ክቕጽል ይግባእ ኢሎም እቲ ዝነብርዎ ዘለዎ መነባብሮ እቲ መጽለሊኦም ኣዝዩ ዝኣረገን ዝተባላሸወን ስለ ዝኾነ ኣብ ብጣዕሚ ሕማቕ ኩነታት እዮም ዝነብሩ ዘለዉ ተመደቀሲኦም ምንም ዘደቀሰ ኣይኮነን ጭቃ እዩ ማለት እዩ ሽንቲ ቤታት ተተሓዘ ክንርኢ ከለና ድማ ኣብ ሽንቲ ቤታት ዝሕግዛ ዝተፈላለዩ ገበር ሰናያት ሕዚ ምስቱ ዋሕዲ በጀት ስለ ዘለዋ ሽንቲ ቤታት መሊኡ ጨና ብጨና ኮይኑ ናይ ጥዕና ጸገማት ኣሎ ማይ ወለድ ሕማማት ከቃልዕ ዝኽእል ኣብ ከቢድ ኩነታት እዩ ዘሎ ማለት ኣተሓባባሪ ማእኸል መዕቆብ ተመዛበልቲ ሓፈሻዊ ካልኣይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ሽረ እንዳስላሰ ኣይተ ገብረ ህይወት ኣበበ ብወገኖም ነቲ ዝተገበረ ሓገዝ ብምስጋን ቀጻልነት ንኽህልዎ ድማ ተላብዮም ብመንግስቲ ኣሜሪካ ብጣዕሚ ንሕና ቀጻሊ ኮይኑ እቲ ተሪፉ ዘሎ ቴንዳ ኣብ ክረምቲ ዘይኸረም ብጣዕሚ ኣብ ኣስግእ ዘሎ ኣብ ሽንቲ ቤት ይኹን ኣብ ምግቢ ይኹን ብጣዕሚ ተሸገርና ኢና ስለዚ ንሕና ንምንባርና ብጣዕሚ ዘጽለና ስለዚ ዘሎ ድርጅት ሓገዝ ክገብረልና እና خنبل نبر سلازي بتاع أخونا كونن بتاع مي نتيجة تجبر لناجن نحنا بتاع منا نمسكن كم تمازبلت مالتي يخون نبر اتقند مفتحي بقولتوفنا مربت كم ملاس بمخانو أبزي تخرج كير كم سرح كم زاد اللون أي تجبريوت وسخم جليتهم نقبرنا نوع زلنا مع التاوي ريسا خيوس أنا أي نوع زلنا سلازي مفتح خن بلا نخل تمازبلي تتابعي زلوا كل خن بلا زخل نعدنا مفتح نعدنا يا تحنتي نز تجبر لهم حجز زمسكنو تمازبلت وجنات بجدهم قبل عليهم زبط صحت أجام تجاريدو يقتصل بمهلاو نبى مربتهم زملسوا اللي بايتان خفت ترلهم تسويعهم حاجة تقوينه تشندا يرسن مقاتي جرلنا خرمت تقوين يقرر ميسو حي تشندا ودينا ناب حمام ناب زي نبرنا بركوايت حرق على حمام كل حميم يزني نحنا جن زونجر تسنايزيهم كبر يهبهم حي فتح يرينا له منصف يونا له ببزي درجو يقومتنا له خبر يهبهم مسرة جن تان حنا ندليا عبوتانا خطونا بحقي بسرعات خوف إننا تقي من ناوزيو حريسنا إلنا مريتنا وفيرنا جاقرد ونولعنيرنا حريسا كولعنا نيرم تمريتنا وفيرنا حينا نفتن مربتنا نفتن قزاوتنا عدنا نبلع نا أمل استاذ لنا من قصنا ساينا نلم لنا أبا عدم سريحهم نخلواتو زادل كل مدياو دقف نخجبر لهم بعودة تسرار حمد من موسيقى نستمروا تمهرو كوليج بوليتكنيكو راحتي توم لو تزمت بجنزب زي ملس فلما كوشت أو دليت زبجس تكبر انتلو ترح مخانو دماء تحبير زلو دستا قبرو كوليج بوليتكنيك وقرو مسك دستماريا وقرو كوليج كينت بابات تقرأين كالوت مدرك تأكلاتن بمتحبار بعودتات أسرار حمق بن موسيقى عن كسلتنهم سنحة مارو نمبل عسرا قزان أمري قلهم أبتوان نتمرقتي ملق تزحلفو أبا ملعكو أولارا مسرتاو لوت ازمت بحيل جنزب زي كونس لوت انممسا كابزو السنة ملو دليت كامز بقاس أغنزيبهم نتعي ناي وقرو نتعي ناي تقرأي أب إيد etón temjaro eyuselo natu serach agenze keijones wesen seibelu naton delietelu
ገንዘብ በስደት ዋጋ የለን ካብቶም ብዓውድታት ሙዚቃና አሰራርሓ ምግብን ሰልጠኑ ተምሃሮ ገሊኦም ኣብ ዝሃውና ርእይቶ ድማ በቲ ዝረኸብዎ ፍልጠትን ክእለትን ተጠቒሞም ኣብ ዓዶም ሰሪሖም ንምልዋጥ ድልዋት ምዃኖም ድሕሪ ምርግጋጽ ሓገዝ መንግስታውን ዘይመንግስታውን ኣካላት ግን ኣዝዩ ኣገዳሲ ምዃኑ ኣመላኺቶም ስልጠና ብጣዕሚ ሓሪፍ ነይሩ ካብዚ ኣብ ደገ ዝነበርኽዎ ልደልዩ ነበርኩና ሙኮራታተይ ዝነበረ ለለፀ ልክሰርሕ እዩ ገይሩኒ ንፍዕቲ ሙዚቀኛን ኢንስትሩመንት ተጫዋቲትን ክኾን እየ ተስፋ ገብር ሙዚቃ ማለት ዓለም ለኻዊ ቋንቋ እዩ ሙዚቃ ማለት ኣብ ሓዘን ኣብ ደስታ ኣብ ኩሉ ምሳኻሉ ኣብ ጉዕዞ ህይወትካ ሙዚቃ ኣሎ ስለዚ ብዙም ነገራት እዚኦም ኣነ ዓደይ ክጽውዕ ትግራይ እውን ዓብይ ነገር ካብ ይጽበ ተስፋ ይገብር ኣነ ቅድሚ ሕዚ ስደት ነይረ ኣብ ስደት ክነብር ከለኹ ኣይተመቸኒ ኣጋጣሚ ጥራሕ እየ መጽያ ክሰርሕ ስለ ዘይከኣልኩ ማለት እዩ ማለት ዓድማትካ ጸገም እዩ እዚ መንእሰይ ጥዑም መሲልዎ ይኸድሎ ስደት ለምበር ኣብ ዓድኻ ዝመስል ሃፍቲ የለን ሰላም እንተኾይንና ህዝብ ዓድና نحن بتعمي إنها نسرح مالتي أنا هزس بقوع سلطان أو سيدي بحكي تعمينا موياس بقعنا إن أيه لك كوين جن حنت نجر أنا نحتى جن مويا حزنا مويا خنحس كلنا جن كرشيد لينا مسرح المشهد نبوتها لينا لا أنا مستمويانا مسرح جنس إن لنا خاونا وسدات كاونا عدماتنا خاونا خيد أو زي كوين أنا لحجز أنت اليوم تتحجزنا أي زول أنا እቶም ተመረቕቲ ዝሰልጥኑሎም ዓውድታት ሞያ ከተማ ውቅሮ እትጠልዎም ዓውድታት ሞያ ከም ዝኾኑ ዝሓበሩ ከንቲባ ከተማ ውቅሮ ኣይተ ገብረ ሚካኤል ገብረ መድህን ብወገኖም ክንዲ ዝከኣል ኣድላይ ዘበለ ደገፍ ከም ዝገብሩ ቃል ኣትዮም እዮም ናይ ውቅሮ ተኣይቱ ድልየት ተፈሊጡ ኢንቨስት ተገይሩ ሰልጢንኩም ኣለኹም ዝሰልጠንኩም ዝተመረቑኩምሉ ሞያ ናብ ተግባር ምቕያር ከዓ ናታትኩም እዩ ማለት እዩ ኣብዚኣ ከም መንግስቲ ካፍቲ ክልል ጀሚሩ ከተማ ኣሎ ተጣብያ ኣሎ ኣብ ጎንኩም ድጋፋት ክንሕግዘኩም ኢና ብዋናነት ግን ናይ ካሊእ ድጋፍ ዘይኮነ ትሰብ ኢንተረስትድ ኮይኑ ናብታ ተግባር ከቐይራ ክረባረብ ክኽእል ኣለዎ ስለዚ ተሓጋጊዝና ዘይንሰግሮ ጸገም የለይ ኣብ ቢሮ ቴክኒክን ሙያን ፈጠራ ዕድል ስራሕን ትግራይ ዳይሬክቶሬት ውፅኢት መሰረት ዝገበረ ስልጠና ኣይተ ጨርቆስ ወለ ዮሃንስ እውን ብተመሳሳሊ ቤት ዕዮም ኣብ ጎኒ እቶም ተመረቕቲ ብምዃን ኣድላይ ዘበለ ደገፍን ክትትልን ከም ዝገብር ኣረጋጊጾም ኣለዉ ተመረቕቲ ተምሃሮ بستمركم مويا نفسرح نموفر زقل فلتات كئلات التحساسبة شبيتكم اللهم إذن سلطنا زي ناي مجمري أمبر ناي مودع تايكونن بقول كيهون بمحبر يكون توديكم نفسرح أو توافر له بدلهم أو تكسر له نأهم دقافك هو زخلو أو جنهم من قستاو قالت هتلو كاب كلل جميروك صع أبيها سلازي نزي زلوا محاور من قستي بحضر تواديدو كم بيرو تكنيك من نأخذ محجزون أو جنهم دوكم زبالة كرجاج سألكم فتو كرات تملكتنا نسعى استدالو زيناتات نزوم كتكاتلو مصنحكم يوم مسلونيروم ساعات كل التبزينا مسهيد كنا رخبينا قصاوش مستروف مدلات دي دولي انترناشنال نحرقكم بروح مشات